وريني ال passeport. عندي جنسية ديال المغرب، ولكن عندي الورق ديال فرنسا، عندي الورق ديال فرنسا والله. واخا، انت دابا خصك ضروري يكون شي واحد عنده الجنسيه. حيت دابا فحال هكا اللي كيكونوا عندهم غير الوراق راه فحال بحال الوضع ديال راه هو في المغرب، يعني عاوتاني كتوليو دوك الشروط، خصك تكون عندك واحد الخدمه، كتخلص واحد المقدار معين، شروط بزاف، هذا هي المشكل. يعني خصو يكون عنده الجنسيه، هذا هو الحل. اه، هو هذا الحل بان لي دابا. اللي عنده الجنسية يقول لي انا عندي الجنسيه. اللي عنده من 30 ل 43 وعنده الجنسيه، ساكن في اوروبا وعنده الجنسية ومهتم بهاد السيده، انا عندي كلشي غيولي عنده دابا. ولا والله واخا نقول ليه وريني ال passeport، راني واحد الجلاخه مني ما كاين. انا ما يمكن ليش نسلم بنت الناس غير هكاك. عندك الجنسيه، وريني نشوف داك الحموريه ديال ال passeport، نشوف ديك الحموريه من برا عاد نتفاهموا. واخا زيد، اللي مهتم وعنده الجنسية في اوروبا يكتب لي انا عندي الجنسيه. انا عندي. صح اخويا امين، انا عندي. السلام عليكم. سي فقيه، السلام عليكم. سميرة. مرحبا. عندك جنسية؟ oui عندي. تفضل دير الكاميرا ديالك. السلام عليكم. وريني ال passeport. عندي جنسية ديال المغرب، ولكن عندي الورق ديال فرنسا، عندي الورق ديال فرنسا والله. هبط باس الاخر. حنا كنقولوا الجنسية في اوروبا، قلنا الجنسية في اوروبا. السيدة باغا واحد يكون عنده الجنسية في اوروبا، اللي غيتزوج بهاد السيدة يكون عنده الجنسية في اوروبا، لان هي كاينه في الانجليز. شكون اللي عنده الجنسية في اوروبا وعنده من 30 عام ل 43 عام؟ يلا اللي عنده الجنسية في اوروبا وعنده من 30 عام 43 عام وباغي يتزوج بهاد السيدة ساكنة في الانجليز. شوفوا هاد السيد هذا قال لي انا عندي الجنسية الكندية. الكندية لا. كندية لا كنظن. نشوفوا. طلع اخويا. ما عرفتش. تفاهم معاك ب l'anglais احسن لي كاع. الو. يقدر يكون في كويبيك. السلام عليكم. السلام عليكم. hello. السلام عليكم. السلام عليكم. hello. كتسمعني؟ السلام عليكم. hello. انا في كيبيك في hello. انا فرانكوفون ماشي anglophone. السلام عليكم. فرانكوفون. سلام. oui. comment.